هل تعلم؟ طيور الجاكان تعرف بقدرتها على المشي فوق النباتات العائمة على سطح الماء بفضل أصابعها الطويلة والرقيقة. أطلق عليها البعض لقب طيور المسيح لأنها تبدو وكأنها تسير فوق الماء، وهي رمز للبراعة والتكيف في بيئتها المائية. انضم إلينا وكن أول من يتلقى كل جديد. اكتشف عالما من الإلهام والمعرفة في كل إشعار.